ايوا نتوما مالين الخير والخير في ديوركم. عرفتي شنو؟ ماما جالسة كتاكل في الدلاح. المهم انا وجدت لهم كلشي ودابا جالسة كنتسنى الشوايه طيب. عرفتي المهم با الحاج كيقول لي كي جاتك بنتي التقضيه، كنقول لها الله يعطيك الصحة با الحاج. ولكن عرفتي مسكين ما خلا ما جاب. انا عرفت تاكدت ان ال marché جابو كامل، خلا جاب السكر، ما خلا جاب الزيت، ما خلا جاب زيت البلديه، جاب العسل، اي حاجة. شوف. باقي شوية، اي حاجة جابها. والوالدة ما خرجتش بالطامه، خليه يصوت. دابا تا تليفوني واش حطيته عند شي خدار ولا عند مول الحوت ولا بقى هنايا، الله اعلم. النمرة قديمة. هذيك النمرة طاليه باك ولي دار عندها شي 25 عام. قديمة قديمة. دابا انا طاحت لك النمرة، تقدر تديكلاري بها. ديكلاري بها، ترجع. بقى في ال contrat هذيك. بقى فيا على التليفون عطيم. مسكين مشري 3600. 3000. 3000. 3600. كان معايا هو، ما نعرف. ولي شراه. صحاب لي تقول له هو. لقيتو بهذيك ديال البوشيطه ديال النظر. واش داك تحيدي كاع خليتيه؟ كنقول جاتني ثقيلة كنهزها. الياس حيد النظاظر وداره فيها وسد البوشيطه. باقي شوية، باقي. ولد البوشيطه في ساكه صفر. ما كايناش. حتى هي توضرت. بوشيطه. حيت ملي غسلتو كل واحد بقى كيهز. هذا راه 7 كيلو اللي خديت. كيعجبهم هذا زيد. كيعجبهم هذا تقديت وانا وهذا تقديت الحاج. هذاك ديال العصير. هذا التفاح والبنان على مزدينات. حتى البنان خديته منه، ها مزدينات. الياس. والدلاحه شوفيها كي دايرة. الدلاحه خداها الحاج ما حطتش ليها. تعمرت الميكه هذا الجلوده. وشاديه. يلا اريس. المهم ماما مشات جابت. هذا القمرون، ها هو السوسي. السوسي تغسل به الكوكوط تدير شرمونه دابا. مشيت الهدية ماما لا بخير. حتى راه كلشي لقيتو. الله يحفظك. لا نلقي كلشي. دابا باش نشوف شنو داروا لي عليه الثلج الروجي. ديري هنا. كيعجبني الحوت ملي كيجي منقي. منقي كلشي لقيتو. شوفي هذا الروجي والميرنا. لا ماشي ميرنا، هذا الشرغو. الشرغو هذاك الرقيق ماشي غليظ بزاف. هذا هو الروجي. كيكونش فيه الشوك. فيش الشوك هذا الروجي هذا. شوفي شحال من الروجي، شحال داكشي اللي عنده خديته. باقي جديد على مزياناتو. هادشي مزيان. هنا ميرنا. زيدي ديري هنا. ها هو ما عطيتينيش البسطامه بنتي، عطيتيني البسطام خاوي ومشات معايا الحاج كي غندير. وعبرت وتنقى وبغيت نخلص لقيت الفلوس ما كايناش. هذه حتى هي ميرنا؟ لا هذاك اسبادو. اسبادو الحرة هذيك. واعرة. اسبادو الحرة. واعرة. عرفتي هذيك كتجي قطبان البنات كتجي خطيرة. واعرة. حتى الطاجين كتجي واعرة. لا خاصها القطبان ما فيهاش لا شوك لا حتى حاجة. شوف كتبان بحال الملج. غزاله لا مزيانات. واعرة. المهم غادي نغسل هاد الحاجة كاملة البنات، غادي نديرو الشبكة. نتوما مالين الخير. ما بقاش صافي. لا صافي. صافي الميرنا حتى هي رقيقه لا مزيانات. الله يلا عرفتي شنو غادي لشي قلايه. يلاه صحتكم. بقاش بنادم غير سميتو اللحم داكشي. الدجاج دابا ينوع. حوت كيما احسن من الحوت. الشباك اللي كنقادو. المهم بنات هذا الكروفيت انا نشرملو دابا، غادي ندير ليه الماء وغادي نسد ليه عليه واحد 10 دقائق دغيا كيطيب فرمشه عين. المعدوس الثومه ورق الرند. اللي بغات دير شي طريفه الحامض ديرو. دير طريفه الحامض ضروري غديريه، واللي بغات ديرو في الزيت هكاك ديرو غير شوية تشحرو تحطو غير. وحنا كاين دير ليه شوية د الماء غتنقيه. حنا كيعجبنا بهاد الطريقة هادي مشرمل. وهادو الكروفيت انا هادي لي سبادو درتو ماما قطبه نتوما مالي الخير. دابا نيت غنوجد ليه المجمر. المهم كنت عندي الليل الماء تقول لي الوالدة زكية دير لنا شوية د الزيت او شحروه وحطيه. ايوا داكشي اللي قلت دارت لي الوالدة الزيت وغادي نديه نشحرو. وماما غادي تشرمل l'espadon بما زنت ليها المجمر. غادي يجي بابا من الجامع يلقى العشاء موجود. ها هو تشحر صراحة كيجي واعر البنات، كيجي روعه، كيجي معطر غزال، كيجي بنين. هادشي جبت هادشي من الثلاجة، بغيت نصايب شوية ديال شلاضه نتوما مالي الخير. عندي خصه، شوية ديال الفجل، خيار، مطيشه، les cerises، الدنجال. مطيشه ايوا. قولوا لي cerises. خيزو. هادي الفلفله الحمراء والصفراء، وهادي درناها القطبه نتوما مالي الخير. ما عندناش. هذا خبز ولادي. عرفتي حتى هادشي بغيت نصايب لهم شلاضه وما يقولوا لي الليل هذا خلينا ناكلوا الشوا وناكلوا الكروفيت وناكلوا ال dessert. اي والله. ايوا تشردوا الثلاجة نتوما مالي الخير حتى الغدا. الا صبحت حيه غادي نصايب شلاضه، ما صبحتش حيه الله يرحمني ويوسع عليا. وهذا ال dessert هادشي كامل غسلته نتوما مالي الخير. عرفتي هاد الليمونيه البنات واعرة، ولا ديك اكثر من النص، غزال غزال حلو السكر. احنا نحطو لك ماما البلاطو. المجمر ماشي زنيتو. زانده زانده في خرتي زانده شفتو. عرفتي التفاح حتى هو ما شاء الله غزال، ولكن باقي ما ذقتوش. صافي هذا الليمون ديال العصير ما غاديش نعصرو، انا غسلته وخليته هكا حتى الغدا ان شاء الله الا صبحت حيه. وهاد الدلاحه هادي غادي نقطعها حيت ماما قالت لي ناكل الدلاح قبل ما ناكل. وصافي مناضه نتوما مالي الخير. ودابا غادي نشرمل القطبان ولا تشرملهم الوالدة. انتم مالي الخير. عرفتي درت لهم التقطيعه ديال دكاله، تحية لدكاله، عزيز عليهم الدلاح والخبز والعنب والخبز والغرب والهنديه والخبز. ايوا نتوما مالي الخير. دابا غادي نقطعو، غادي نديرو في الطبسيل ناسين كيزالك في الخطوة. وناسين كيزلك في القطبان. ها انتم ولدي، ها هو على مزينات كيدير لي القطبان عطية الربح. ها انتم ولدي والله الا جالس بيدياتو جالس تيزلك، يعطيك الربح وليدي، يعطيك الخير. راه هو اللي غيطيب لينا العشاء. الله قال لك يحفظكم. الولد الله يطيب شي حاجة ياكلها. طيب شي حاجة ياكلها وقعد انت بلاش. راه عزيز عليا. تيموت بالضحك. سلام سلام على رسول الله. إلى جا إلى جا سيدنا محمد، الله معاه جا العلي. هادي على الحوت. انا نسيم قال الحوت ولدي اللي تعلم لي الشويليه ويعطيني طيب لي العشاء. طيب انتم ما قدرتونيش. اول حنا مقدرينكم، مقدرين الطراب اللي كتمشي عليه قاله. انت حب اللي عطاني سيدي ربي. الزين الغالي نسيم. دابا نحلف على ندور نلقاها طاب طاب. الحوت راه دغيا كيطيب. ما عرفتش علاش. عغمزو ويطيب. ونخاف دابا نغمضها عينيا. عغمزو ويطيب. حتى حنا موجدين كلشي، موجدين الخبز، موجدين المناضه. وجدت الخبز موجود، والكروفيت شرملتو جو واعر. إيه، نتوما ديماريين كتسناونا. معلوم. هايا هو فرحي وسعدي وانا عندي سيد الرجالة. كيف طيب عندي سيد الرجال. سيد الرجال مان. ما ولداتو ولاده وما شداتو شداده، ولداتو زاوية وكداده. كيضحك عليا الياس. شو كيصور؟ ها قربوا يطيبوا على ما شوية دغيا دغيا يطيبوا انا صاحبي. نبقى ما كياكل كلشي، خصني ناكل. اللي طابت الزاكوله ناكل ربعه كاملين. نتوما نخلي لكم هاد الشويات باقيين هادو، باقيين لكم السوسين ديال البرد. واحد الاخرين. وهانتوما مالي الخير، ها الخبيز غادي نحطو دابا كروفيت. المهم حطيت الطبسيل الاول، وهذا الطبسيل الثاني. نتوما مالي الخير جوج طبيصلات بحال هادو حطيتهم.